اخوان تدرون شنو مشكلة هاي الغسالة؟ هاي مشكلة الغسالة انه بس احطنها على اي رقم تشغيل، اي رقم تشغيل، مثلا سحب الماي، وادوس ستارت او بدء، بس مجرد ما ادوس الستارت او بدء يعني شو تسوي؟ يعني ما تسحب مي، يعني بس نسمع الصوت ونق ثانية واحدة من صمام الماي وتوقف. هسه سمعت ثانية واحدة وتوقف، ورا تقريبا 4 أو 6 ثواني، أقل من دقيقة يعني نص دقيقة، راح يشتغل عندي القلوبات هذين الاثنين مثل ما لاحظتوا اشتغل هسه، واشتغل عندي هذا الباشلة، يعني هذول القلوبات اثنيناتهم ظل يلمضن واشتغل عندي الباشلة. هاي تدرون شنو السبب مالتها؟ إذا اجتكم هيك غسالة أول ما تحطها على وضع تشغيل ورا تقريبا نص دقيقة القلوبات يظل يلمضن، وإذا طفيتها وجربت انه وضع التجفيف، مثلا خلي على وضع هذا التجفيف اللي هو نعرفه العصر او التجفيف، هذا مثل ما جاي تشاهدون هذا علامة وضع العصر. اذا خليناه وضغطنا باشلة شوف ايش راح يصير، راح يشتغل عندي شنو؟ راح يشتغل عندي المفرغ المي. ورا ما يشتغل عندي المفرغ المي مثل ما جاي تلاحظ، مثل ما جاي تسمع، ورا ما يشتغل مفرغ المي، هذا المفرغ المي، ورا ما يشتغل طلمبة المي ومفرغ المي، وراها هم نفس الحالة أقل من دقيقة رأسة هالقلوب رأسة شو يسوي؟ يرمش، يغمز، وبعدين هذني اثنيناتن يظلن يغمزن يرمشن. هسه ننتظره حد ما يرمشن مثل ما ووقفن. شنو السبب مالته هذا؟ ليش هيك وقفن؟ مع العلم انه كل شيء اصولي، هاي الباب مقفل، مفرغ ماي شغال، متاكدين من عنده. شنو السبب؟ شوف سببين مثلا عندنا بيها مشكلتين، يا اما الواصل كارت يا اما الماطور. فهسه انا راح ابين لكم شلون الماطور، وخلينا نشوف شلون راح تشتغل. هسه راح اشيل الفيشه مال هذا الماطور، وان شاء الله راح اعلمكم شلون تشتغل هاي الغساله. يعني اذا جت لكم هيك حاله انه الغساله ورا ما تفرغ المي، انت حاطه على التنشيف، ورا ما تفرغ المي رأسة توقف، هو احنا ندري هنا كل زين ورا التفريغ مال المي، واذا حاطينه على العصر لازم شنو؟ لازم يظل الماطور يشتغل. يعني من وصلت يم الماطور ووقفت، فنتاكد انه من الماطور لو من الماطور. هسه راح نخلي هاي الفيشه الماطور ونشغل هالغساله مره ثانيه. شغل الغسالة مرة ثانية. هسه شغل الغسالة على وضع نفسه، وضع العصر. خلينا نطفيها أول مرة، نغلقها، غلقناها، وبعدين على وضع العصر. هسه راح يشتغل عندنا مفرغ الماي بالبداية، وبعدين نشوف الماطور يشتغل ولا ما يشتغل. اشتغل عندنا المفرغ الماي مثل ما جاي نسمع، وهسه نروح الماطور ونشوفه اشتغل ولا ما اشتغل. الماطور اشتغل. هذا الكارت مالته
الموتور اشتغل والقلوبات ماكو اي ترميشه الهن، مثل ما جاي نلاحظ ماكو اي ترميشه الهن، ماكو اي ترميشه والوضعيه تمام. هسه راح شو اسوي؟ راح اخليه اغلقها. هو طبعا ما يصير تحول من برامج لبرامج، مثلا هاي برامج اذا كانت عليه ما يصير قبل اخليه على غير برامج، لابد انه شنو تنغلق اول مره. كل الغسالة تجي تغلقها وبعدين تخلي اي برامج تشغيل، مثلا خليها 60 ونضغط باشلة او تشغيل او ستارت او بدء ونشوف همي المظن هذن يرمشن لو ما يرمشن. ماكو ترميش. هسه لازم نسمع صوت شنو؟ صوت سحب الماي. نسمع صوت سحب الماي مثل ما سمعنا صوت سحب الماي موجود، بس انا ما خاله ماي، ما خال ماي، فمعناته انه شنو؟ القلوبات ما لمضن، ما رمشن عندي، ما رمشن عندي، معناته انه شنو؟ هذا العطل اذا اجاكم معناته سبب الماطور. هسه راح نجي شلون نشغل هالغسالة هاي اغلاق، هذا اغلاق، هذا تفريغ، هذا بس عصر، بس برامج عصر. مثلا اذا هاي 90 درجة حرارة، هاي 60، هاي 40 درجة حرارة، كل درجة مرسوم عليها هذا معناته درجة حرارة. هذا اي، حرف الاي اللي هو اقتصادي، مثلا بدل ما ساعتين تشتغل ساعة. هاي درجة حرارة 30، هذا عندك بارد، هذا ماي بارد. هاي 60 مثلا، هذا 40 درجة حرارة، هذا بارد. وانت تختار، انت شوف ايش قد الوقت هذا مالته، مثلا ساعة، هذا ايش قد الوقت مالته. لازم تشيك انت الوقت مالتك على الغسالة والوقت يناسبك. هذا بس عصر، يعني اذا ماكو لا شطف ولا شيء بس عصر، هذا تفريغ. عندنا الازرار هاي باشلة، بس هذا الزر وهذا لا تستخدمهن ولا. ليش؟ لانه هذا مثلا اذا ضغطته راح شنو؟ ما راح تنشف عندك، ما راح يصير من يوصل التنشيف ما راح تنشف. فاذا لقيته مشتغل ترجعه، يعني يصيرن كلهن القلوبات ما مشتغله على هذني. وهاي كل ما يخص هاي الغسالة اسمها شو اسمها؟ فيستون. غسالة فيستون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.